السلام متابعين عقارات القرقوري في المغرب، كنتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم واحد الصالون ديال الحلاقة في سالة الجديدة. في الدخلة ديالو كاين كراج فيه 24 متر، فيه سده دايرين فيه صالون ديال الحلاقة ديال الرجال، وفي la cave كاينه 140 متر فيه صالون ديال العيالات complet بال matériel بالخدامه ديالو. باغي يتباع الساروت 100 مليون و5000 درهم كرا.